بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا طلبة وطالبات الصف السادس الابتدائي، معاكم مستر عمرو حسين. هنحل النهارده إن شاء الله أول نموذج من نماذج كتاب الوزارة. السؤال الأول بيقول أكمل ما يأتي 39 يوما تقريبا لأقرب أسبوع. يبقى هنقوله كده ال39 هنقسمها على الكام؟ هنقسمها على السبعة. أقرب حاجة اللي أضربه في السبعة دي 39 مفيش. أقرب حاجة كام؟ الخمسة. الخمسة في سبعة بكام؟ ب35. يبقى عندي الخمسة. طيب هتفضل لي كام ب 39؟ هتفضل لي 4 أيام، صح كده؟ طيب أنا عندي هنا الأسبوع نصه 3.5. لو عندي كده الأيام الباقية دي لو أكتر من نص الأسبوع يبقى هيدي للرقم اللي بعده إيه؟ هنقربوه يديله 1. تمام كده؟ طيب لو الرقم ده أقل من نص الأسبوع يبقى مش هيديله حاجة. طبعا عندي هنا إيه؟ 4 أكبر من نص الأسبوع، يبقى إذا هتدي الخمسة 1 بقت كام؟ بقت 6. يبقى 39 يوما تقريبا بيساوي كام أسبوع؟ 6 أسبوعا. طيب السؤال الثاني، إذا كان حجم متوازي مستطيلات 64 سنتيمتر مكعب ومساحة قاعدته 16 سنتيمتر مربع، فإن ارتفاعه بيساوي كام سنتي؟ أنا عندي هنا القانون بتاعنا، يلا بينا مع بعضين كده. إيه؟ حجم متوازي المستطيلات بيساوي إيه؟ بيساوي مساحة القاعدة في مين؟ في الارتفاع. طيب يبقى انا كده عايز الارتفاع، يبقى الارتفاع بيساوي ايه يا جماعه؟ خدوا بحفظ القوانين دي. الارتفاع بيساوي البعيد على القريب اللي هو الحجم، اللي هو حجم المتوازي على مين؟ على مساحه القاعده. واعوض، اقول حجم المتوازي بيساوي كام عندي هنا؟ بيساوي 64 ومساحه القاعده عندي بكام؟ ب 16. يبقى اذا 64 على 16 فيها كام؟ فيها الأربعة. يبقى 4 إيه؟ 4 سنتي متر. السؤال الثالث، إذا كان طول حشرة في الحقيقة 3 من 10 مليمتر وكان طولها في الصورة 4.5 سنتيمتر، فإن مقياس الرسم بيساوي إيه؟ نمسح بسرعة على السبورة ده عشان نحل. طبعا عندي القانون بتاعنا بيساوي يا جماعة، قانون مقياس الرسم بيساوي الطول في الرسم على الطول الحقيقي. طول في الرسم على الطول إيه؟ على الطول الحقيقي. يبقى مقياس الرسم بيساوي الطول في الرسم على مين؟ على الطول الحقيقي. أعوض كده، الطول في الرسم عندي بكام هنا؟ الطول في الرسم أو طول الصورة بيساوي كام؟ 4.5. يبقى 4.5. والطول الحقيقي بيساوي عندي كام؟ 3 من 10. طيب خد بالك إن ده بالسنتيمتر وده بالمليمتر. طبعا مقياس الرسم ليس له تمييز، يبقى لازم الاتنين يكونوا بنفس الايه؟ بنفس التمييز. يبقى هضرب ال4.5 في كام؟ هضربها في 10 هيساوي، تبقى 45. 45 على 3 من 10 هيتساوي كام يا جماعة؟ بالآلة كده هيساوي 150 على الواحد، يعني بيساوي كام؟ 150. يعني هنا ايه؟ دي كانت تكبير، كبرت 150 مرة. السؤال رقم 5، إذا كان ألف إلى ب بيساوي 2 إلى 3 وب إلى ج بتساوي 3 إلى 5، فإن ألف إلى ج بيساوي كام؟ نمسح اللي على السبورة بسرعة عشان نحل. هقول له كده ألف إلى ب إلى مين؟ إلى ج. وأبدأ أقول له كده ألف إلى ب كام عندي؟ ب2 إلى 3. طيب وب إلى ج كام؟ 3 إلى 5. لاحظ كده إن دوت الإيه؟ اللي كامل معايا. فالكامل هيدي للناقص فوق ويدي للناقص ايه؟ تحت. هيبقى هنا 3 وهنا 3. وابدا اضرب الاتنين في 3 بكام؟ ب6 إلى 3 في 3 ب9 إلى 3 في 5 ب15
طبعا كلهم يبقى الاسم على كام؟ يبقى الاسم على التلاتة. برافو. يبقى إذا 6 على التلاتة فيها الاتنين، و9 على التلاتة فيها التلاتة، و15 على التلاتة فيها الكام؟ فيها الخمسة. هو عايز كام إلى كام؟ عاوز ألف إلى جيم، يعني بيساوي كام؟ 2 إلى كام؟ إلى 5. 2 إلى 5. السؤال السادس بيقول الجدول المقابل يبين درجات 40 تلميذ في إحدى الاختبارات، فإن عدد التلاميذ الحاصلين على أقل من 30 درجة بيساوي كام؟ هنمسح بسرعة كده اللي على السبورة عشان نبدأ إيه؟ نبدأ نحل. عندي هنا بيقول لك عاوز الأقل من 30 درجة. طيب الأقل من 30 درجة اللي هو كام يا جماعة؟ اللي هو ال 20 وال 10، اللي هو عندي كام هنا؟ عندي ال 13 وعندي الإيه؟ ال 10. يبقى أقول له كده 10 زائد 30، قصدي زائد 13 آسف، 10 زائد 13 بيساوي 23 تلميذا. تمام؟ السؤال الثاني يقول اختار الإجابة الصحيحة مما بين القوسين فيما يلي. المدى لمجموعة القيم 7 و3 و6 و9 و5 هو إيه؟ طبعا قانون المدى يا جماعة، المدى هو بيساوي إيه؟ المدى بيساوي أكبر قيمة ناقص أقل إيه؟ أقل قيمة. طب أكبر قيمة عندي هنا بكام؟ أكبر قيمة ب9 وأقل قيمة ب3، يبقى 9 ناقص 3 بيساوي كام؟ بيساوي 6. يبقى إذا الاختيار رقم 3. السؤال اللي بعد كده السؤال رقم 2 بيقول 3/4 بيساوي كام؟ عايزه كسر عشري. طبعا أنا عارف في السنوات السابقة اللي هو 3/4 يعني بيساوي كام؟ بيساوي 75%. طب جت إزاي بقى؟ ضربنا المقام في 25 وضربنا البسط في كام؟ في 25. 4 في 25 بكام؟ ب100، و25 في 3 بكام؟ ب75. يبقى 75 على 100 يعني 75 من 100، اللي هو آخر اختيار عندي. المسألة رقم 3 بيقول جرار يحرث 28 فدانا في 4 ساعات، فإن الزمن اللازم لحرث 42 فدانا بيساوي كام ساعة؟ المسائل طبعا دي يا جماعة سهلة جدا. هنعمل جدول زي ما احنا عارفين، وهنقول ايه؟ هنقول فدان إلى ساعة. عندي أول حاجة إيه؟ يحرس 28 فدان، يبقى 28 عند الفدان هنا في كام ساعة؟ في 4 ساعات. فإذا كان الزمن اللازم لحرث 42 فدان، وطبعا عايز إيه؟ عايز الساعة نخليها س، يبقى س بيساوي حاصل ضرب الطرفين في الوسطين اللي هو كام؟ اللي هو 42 في 4 على 28. ممكن أختصر أقول على 4 فيها الواحد، على 4 فيها الكام؟ على 4 فيها 7، على 7 فيها الواحد، على 7 فيها الكام؟ فيها 6. يبقى س بيساوي كام؟ 6. أي الزمن اللازم كام في كام ساعة يا جماعة؟ 6 ساعات. تمام؟ أو بالآلة على طول يجي لك معاك 6. طيب المسألة رقم 4 يقول في الشكل المقابل أ ب ج د متوازي أضلاع اللي هو قدامك ده، فعايز قياس زاوية أ ج د بتساوي كام درجة في دولت؟ هعمل إيه؟ أنا عندي هنا في متوازي المستطيلات عندي يا جماعة متوازي الأضلاع عندي كل ضلعين متتاليين مجموعهم كام؟ مجموعهم 180 درجة. وتاني حاجة عندي إيه؟ كل زاويتين متقابلتين بيساوي إيه؟ بيساوي بعض. يعني عندك هنا ب بتساوي كام؟ ب بتساوي 100، يبقى إذا د بتساوي كام؟ بتساوي 100. طب دي هعمل فيها إيه؟ ده كده عندك مثلث صح؟ طيب مجموع قياسات زوايا المثلث بيساوي كام؟ 180 درجة. يبقى هقول له كده، أقول له 180 أطرح منهم مجموع الزاويتين اللي قدامك اللي هو كام؟ اللي هي 35 زائد 100، يبقى 180 ناقص 135 هيساوي معانا كام؟ 45 درجة، اللي هو الاختيار رقم 2. طيب عندنا المسألة رقم 5 بيقول إذا كان 2 على 5 بيساوي س على 15،
فإن س بتساوي، طبعا دي مسائل سهلة جدا شبه اللي قدامكم كده اللي بمسحها دلوقتي اهو، اللي هو حاصل ضرب الطرفين بيساوي حاصل ضرب الايه؟ الوسطين. يبقى هقول كده، هقول 2/5 بيساوي س على 15. هنعمل المقص بتاعنا، يبقى إذا س بيساوي 2 في 15 على 5. على 5 فيها الواحد، على 5 فيها التلاتة، الاتنين في 3 بكام؟ ب6. يبقى س بتساوي 6 اللي هو الاختيار رقم 3. المسألة رقم 6 بيقول لك البيانات التالية جميعها وصفية ما عدا نقط. طبعا وصفية يبقى كلها ايه يا جماعة؟ كلها ما فيهاش ارقام. كلها ما فيهاش ايه؟ ارقام. طيب انا عندي اللون المفضل، ولا العمر، ولا مكان الميلاد، ولا فصيلة الدم؟ اللون المفضل طبعا دوت ما فيهوش ايه؟ ما فيهوش ارقام. العمر فيه ارقام، مكان الميلاد ما فيهوش ارقام، فصيلة الدم ما فيهاش ارقام طبعا. الوحيد اللي فيه ارقام اللي هو مين؟ اللي هو العمر، اللي هو دوت ايه؟ كمي. يبقى البيانات التالية جميعها وصفية ما عدا مين؟ ما عدا العمر. خليكم معايا، هنخش ان شاء الله كده على اخر صفحة في النموذج. عندنا يا جماعة السؤال الثالث بيساوي، بيقول كده رقم ألف أو نمرة ألف: وعاء به 12 لتر من الزيت، يراد تعبئته في زجاجات صغيرة، سعة كل منها 400 سنتيمتر مكعب. احسب عدد الزجاجات اللازمة لذلك. وعدد مين؟ عايز عدد الزجاجات. لما يكون عايز عدد يا جماعة في مسألة زي دي كده، أول ما يقول لك عايز عدد زجاجات، عايز عدد صابون، عايز عدد قطع، بعمل ايه؟ بقسم الحجم الكبير على الحجم الصغير. طب انا عندي هنا الزيت، تمام كده، عنده حجمه كام؟ 12 لتر. وعندي الزجاجة الواحدة سعتها او حجمها كام؟ 400 سنتيمتر مكعب. طيب لازم الاتنين يكونوا بنفس الايه؟ بنفس التمييز. يبقى انا هحول من لتر لايه؟ لسنتيمتر مكعب. طيب اللتر بيكافئ الديسيمتر المكعب، صح كده؟ انا عايز احوله من ايه؟ من ديسيمتر لسنتيمتر. يبقى هضرب في كام؟ هضرب في 1000. يبقى اقول له كده حجم الزيت بيساوي 12 في 1000، يعني بيساوي 12، بيساوي 12,000 ايه؟ سنتيمتر مكعب. طيب وعندي ايه؟ حجم الزجاجة اللي هي ساعتها كام؟ 400 سنتيمتر مكعب. يبقى اقول له كده عدد الزجاجات، هقسم حجم الكبير على الحجم الصغير اللي هو 12,000 على 400 سنتيمتر، هيساوي كام يا جماعة؟ هيساوي معانا 30 تمييزه ايه؟ زجاجة. تمام؟ يبقى انا كده جبت ايه؟ حليت رقم ألف، نمرة ألف. هنخش على اللي بعديها نمرة ب. بيقول احسب ثمن البيع لمجموعة من الأجهزة الكهربائية تم شراؤها بمبلغ 72,000 جنيه، وكانت نسبة المكسب كام؟ 12%. نمسح اللي على السبورة بسرعة كده ونحل. طبعا ده ايه؟ المكسب والخسارة سهلة جدا. هنقول له كده شراء إلى مكسب إلى ايه؟ إلى بيع. ونحط أول حاجة النسب. نسبة الشراء على طول كام يا جماعة؟ 100%. والمكسب كان عندي كام؟ 12%. يبقى البيع هجمع الشراء زائد المكسب يبقى كام؟ 112%. جميل كده. طيب وبعد كده احط الايه؟ القيم بتاعت اللي هو الفلوس. الشراء شراها بكام؟ ب92,000 جنيه. طيب هو عايز هنا، عايز احسب ثمن البيع، عايز ثمن البيع. يبقى هقول له كده 112 في 72,000 على الكام؟ على 100. يبقى اقول له كده ثمن البيع بيساوي 72,000 في كام؟ في 112 على كام؟ على 100. بالآلة كده بسرعة هيساوي معانا كام؟ هيساوي معانا 80,640 ايه؟ جنيها. دي طريقة.
الطريقة التانية عايز تحلها، هتقول له مثلا تجيب مثلا المكسب الأول، تقول له ال 12 في 72,000 على 100، يبقى أنت جبت المكسب صح؟ وتجمع الشراء مع المكسب يديك ثمن مين؟ ثمن البيع. يبقى احنا كده حلينا ايه يا جماعة؟ حلينا رقم ب في السؤال الثالث. السؤال الرابع عندنا هنا رقم ألف، نمرة ألف بتقول ايه؟ مثلث النسبة بين قياسات زواياه هي 2 و3 و4، فأحسب قياس كل زاوية من زوايا المثلث. نمسح اللي على السبورة. أنا عندي المثلث فيه كام زاوية؟ فيه 3 زوايا، يبقى أقول له كده الأولى، تمام، خليها فوق شوية، الزاوية الأولى إلى الزاوية الثانية إلى الزاوية الثالثة إلى مين؟ إلى المجموع. طيب وحط النسب بتاعتنا. الأولى كانت كام؟ كانت 2، والتانية 3، والتالتة كام؟ 4. مجموعهم كام يا جماعة؟ مجموعهم 9. وأنا عندي هنا مجموع قياسات الزوايا المثلث الداخلية كام؟ 180 درجة. أنا عندي ده اللي كامل كده، صح معايا؟ جميل. يبقى هقول له كده الاتنين في 180 على 9 جبت الأولى. هقول التلاتة في 180 على 9 جبت الزاوية التانية. هقول الأربعة في 180 على 9 في جبنا زاوية مين؟ التالتة. يبقى أقول له كده الأولى يساوي 2 في 180 على 9. الزاوية الثانية اللي هي كام؟ 3 في 180 على 9. والزاوية الثالثة اللي هو كام؟ 4 في 180 على 9 بالآلة. الأولى هتساوي كام؟ هتساوي 40 درجة، والتانية ضربها بالآلة بسرعة هتساوي معاك كام؟ 60 درجة، والتالتة بالآلة هتساوي كام؟ 80 درجة. لو جمعت الأولى مع التانية مع التالتة هتساوي كام؟ 180 درجة. يبقى أنت كده اتأكدت منين؟ من المسألة. كده حاليا رقم إيه؟ نمرة ألف. نمرة ب بيقول مكعب من المعدن طول حرفه 12 سنتيمتر، يراد صهره وتحويله إلى سبائك على شكل متوازي مستطيلات، أبعاده 3 و4 و6 سنتيمتر. احسب عدد السبائك التي يمكن الحصول عليها. عدد برضو عايز إيه؟ عدد سبائك. زي ما قلت لك من شوية، لما يبقى عايز عدد هعمل إيه؟ لما يبقى عايز عدد هجيب كده، هجيب حجم كبير وأقسمه على الحجم مين؟ على الحجم الصغير. امسح اللي على السبورة بسرعة كده. طيب هو بيقول لك مكعب من المعدن طول حرفه 12 سنتيمتر، يبقى عندي مين؟ حجم المكعب. حجم المكعب يساوي ايه؟ بيساوي طول الحرف في طول الحرف في طول الحرف، او في نفسه. فين؟ في نفسه، اللي هو كام يا جماعة؟ 12 في 12 في 12 هيساوي معانا كام؟ 1728 سنتيمتر مكعب، عشان ده حجم. بعد كده هجيب ايه يا جماعة؟ هجيب حجم متوازي المستطيلات، السبيكة الواحدة. يبقى أقول حجم متوازي بيساوي إيه؟ حاصل ضرب أبعاده الثلاثة، اللي هو كام؟ مديهم في المسألة 3 في 4 في 6 بالآلة كده هيساوي معاك كام؟ 72 سنتيمتر إيه؟ مكعب، عشان ده برضو حجم. يبقى أقول له كده عدد السبائك بيساوي الحجم الكبير اللي هو كام؟ 1728 على الحجم الصغير اللي هو 72، هيساوي معانا كام بالآلة؟ 24 سبيكة. يبقى احنا كده حلينا رقم ايه؟ نمرة ب في السؤال الرابع. نشوف السؤال الخامس معانا. نمرة ألف. اشترك اثنان في تجارة، فدفع الأول مبلغ 5000 جنيه ودفع الثاني مبلغ 8000 جنيه، وفي نهاية العام بلغ صافي المكسب 3900 جنيها. احسب نصيب كل منهم في المكسب. نمسح اللي على السبورة بسرعة كده ونعمل ايه؟ ونقول
الأول إلى مين؟ إلى الثاني إلى مين؟ إلى المجموع. طيب الأول دفع كام؟ 5000 جنيه، والتاني 8000 جنيه، مجموعهم كام؟ 13000 إيه؟ جنيه. طيب وفي نهاية العام بلغ صافي المكسب كام؟ 3900 جنيه زي ما احنا متعودين على طول. يبقى أقول له كده نصيب الأول اللي هو بيساوي كام يا جماعة؟ أعمل المقص، أنا عندي ده اللي كامل أهو، صح كده؟ يبقى هضرب ده في ده على مين؟ على اللي فوق اللي هو 5000 في 3900 على كام؟ على 13000. طيب نصيب التاني اللي هو كام؟ 8000 زي ما عملنا في الأول في 3900 على كام؟ على 13000. بالآلة بتاعتك كده بسرعة، الأولى مكسب الأول هياخد كام؟ هياخد 1500 جنيه، والتاني بالآلة هيساوي معانا كام؟ 2400 جنيه. لو جمعت الأول مع التاني هيساوي معاك برضو الكام؟ ال 3900 جنيه. يبقى أنت كده اتأكدت منين؟ من المسألة بتاعتك. يبقى احنا كده حلينا رقم ايه؟ نمرة ألف في السؤال الخامس. رقم ب أو نمرة ب بيقول لك الجدول التالي يبين درجات 100 تلميذ في إحدى الشهور في مادة الرياضيات، وعايز هنا ايه؟ ارسم المنحنى التكراري لهذا التوزيع. خليك معانا ان شاء الله، هنروح صفحة الرسم ونرسم المنحنى التكراري مع بعض ان شاء الله. نركز يا جماعة كده ان شاء الله في صفحة الرسم معانا كده. نبص على الجدول كده، عندنا في ايدك اليمين فوق عندك هنا الدرجات وعندك عدد التلاميذ. الدرجات عندك هنا 10 إلى 20 إلى 30 إلى 40، 40 إلى إيه؟ إلى 50. تحت عندنا عدد التلاميذ اللي هو 15 و30 و40 و15، والمجموع بتاعهم كام؟ 100. أول حاجة هنجيب إيه يا جماعة؟ هنجيب مركز المجموعة. عندنا المجموعة الأولى تمام كده، اللي هي دي اللي هي 10، ودي المجموعة الثانية والثالثة، ودي المجموعة الإيه؟ الرابعة. طيب عشان أجيب مركز المجموعة بقول إيه؟ بداية المجموعة زائد نهايتها على كام؟ على الاتنين. يعني عندك 10 زائد 20 يبقوا كام؟ 30. 30 على الاتنين اللي هو نصهم يبقوا كام؟ يبقوا 15. يبقى عندك المجموعة الأولى المركز المجموعة كام؟ 15. تمام. وكل مرة زود كام بقى؟ هو عندك هنا يعني عندك هنا الأولى أهو كان 10، زود 10 بقت 20، زود 10 بقت 30، يبقى كل مرة بيزود كام؟ بيزود 10. يبقى 15 زائد 10 يبقى كام؟ بقت 25. زود كمان 10 هتبقى 35. زود كمان ايه 10 هتبقى 5 وايه و40. طيب هنيجي عند الدرجات. طبعا كده عملنا ايه؟ عملنا هنا خط افقي وخط ايه؟ رأسي. فسمينا الاول اللي هو الافقي تحت خلينا ايه؟ الدرجات، وخلينا الرأسي اللي هو عدد مين؟ التلاميذ او المجموعات. هنبدأ بقى نحط ايه في الدرجات تحت؟ عندك هنا ايه؟ من 10 الى، يبقى عندك اول حاجة هنا 10 الى، وبعد كده عندك 20 الى، وبعد كده 30 الى، وبعد كده 40 الى، بعد كده عندك كام اخر حاجة؟ الى كام؟ الى 50. تمام. طيب هنطلع بقى عندك هنا، بص في الخط اللي هنا عندك عدد تلاميذ، عندك 15 30 40 15. يعني عندك بدأ بايه؟ بخمسة وصفر، صفر وبعدين خمسة. طيب يبقى كده هتقول لي بقى ايه؟ يا اما نبدأ عندنا من تحت يا بخمسة يا ب10، انه الافضل؟ نبدأ طبعا بمين؟ بخمسة. يبقى عندك هنا اول واحد هنا عندك هنا صفر، وبعد كده خمسة، زود كل مرة خمسة بقى يبقى كام؟ 10 15 20 25 30 40. أقصى حاجة عندك كام؟ ال40. يطلع كمان واحدة يبقوا كام؟ يبقوا خمسة. أنا آسف هنا إيه؟ 25 30 يبقى هنا كام؟ 35 مش 40 دي. وبعد كده إيه؟ 40، وبعد كده 45. ونبدأ نشوف كده عندنا إيه بقى؟ كده احنا مالناش دعوه بالدرجات بقى، اللي هو ال10 وال20 دي مالناش دعوه بيها. عندنا ايه؟ مركز المجموعه دي اهم حاجه الاولى. كام عندي؟ كام عندي؟ 15 عند 15. يبقى أنا عندنا اهو 10 ما بين ال10 وال20 كام؟ اهو
ادي خط ال 15 اهو. تمام. يبقى عندك من 15 لفين؟ ل 15 اهو. واعمل ايه؟ واعمل نقطة. واللي بعد كده 25 اللي انا مسحتها دي لكام؟ عندي 30. يبقى اقول له كده ايه؟ 25 اللي ما بين ال 20 وال 30، واطلع عند كام؟ عند ال 30. يبقى اهو 25 عند مين؟ عند ال 30. واعمل ايه؟ واعمل النقطة بتاعتي. وبعد كده قال لك من 35 وكام؟ و40. يبقى بال 35 ما بين ال 30 وال 40، واطلع عند كام؟ عند ال 40 واعمل نقطة. اخر حاجة اللي هي كام؟ اللي هي 45 وكام؟ و15. 45 ما بين الايه؟ ال 40 وال 50. 45 عند كام؟ عند ال 15. كده انا ايه؟ مثلت النقط بتاعت الاربع نقط. وقال لك ارسم المنحنى التكراري. وعاوز ايه؟ عاوز منحنى تكراري. تمام. يبقى بالايد. يبقى وصل اول نقطة بالايه؟ باللي بعديها، وتاني نقطة باللي بعديها، وانزل راس الهرم، وانزل لاخر ايه؟ اخر نقطة. طبعا انت عندك ان شاء الله هتعملها في الكراسة طبعا افضل من عندي هنا عشان مش معايا كراسة بعملها. فدي كده اخر مسألة عندنا اللي هو ايه؟ ارسم المنحنى التكراري لهذا التوزيع. طبعا الحاجات دي يا جماعة انتوا خدتها قبل كده، فلازم تتدرب عليها مرة واثنين وثلاثة. وشوف الامتحان اللي احنا حليناه، ولو في اي مشكلة معاك او اي مسألة واقفة معاك ابعت لي في التعليقات، وان شاء الله احلها لك بأمر الله. وان شاء الله نلتقي قريبا معانا في النموذج الثاني والثالث. اللي مش عامل اشتراك في القناة يا جماعة يشترك معانا في القناة عشان خاطر يوصل له الجديد ان شاء الله في اي نموذج او اي شرح. واشوفكم بأمر الله في حلقات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.